الكلمة لأحد السادة المستشارين في إطار التعقيب. شكرا سيد الوزير. نظن أن إشكالية الموارد البشرية في قطاع التربية والتكوين بالنسبة لبرنامجكم استعجالي الطموح يوجد مربط الفرس. المجهودات المبذولة من طرف الحكومة وبدعم وخلفية من مجلس توجيه من المجلس الأعلى للتعليم غير خافية على أحد، بل هي ملموسة على شكل واقعي في كل مكان، خصوصا انطلاقا من الموسم الدراسي الحالي. ولكن الذي نخاف هو هذا الإشكال المرتبط بموارد البشرية. تزايد عرض مدرسي طموح، تزايد طلب أمام هذا العرض، تقلص في الموارد البشرية، هناك عدم التكافؤ. ونحن نتحدث على تحدي 3 سنوات من هنا 2012. تظن بأن الإشكالية الأساسية تكمن في عدم فهم فلسفة والأسس التي اعتمدها ما يسمى الآن بمدرسة النجاح. فأمام المشاكل والتوترات التي عرفها الافتتاح السنة الدراسية تكاد أن تشمل كل المناطق، وأمام عدم التحاق عدد من المعلمين، كيف سيمكن أن نتغلب على حاجيات فتح 20,000 حجرة دراسية؟ هذا تحدي سيد الوزير. أمامنا أظن إمكانية التعاقد، أمامنا إعادة النظر في سن التقاعد، أمامنا اللجوء إلى الأدوات أو الصيغ التي أشرتم إليها، ومع ذلك سيبقى الخصاص يتحدى. وشكرا. الكلمة للسيد الوزير للرد على التعقيب. شكرا سيد الرئيس. فعلا سيد المستشار أضاف جانب أساسي جدا اللي هو من صلب التفكير الاستراتيجي اللي تأسس عليه المخطط الاستعجالي. كان بودي فقط نشاطر السيد المستشار بعض من المقترحات اللي قدمناها واللي كيعرفها، واللي فيها اساسا ان احد الاختيارات الاستراتيجيه اللي جابها المخطط الاستعجالي تنص على وضع اليات جديده للتوظيف ترتكز بالاساس على منح الاكاديميات الجهويه للتربيه والتكوين اختصاصات واسعه في هذا المجال تمكنها من تحديد حاجيتها من الاطر التعليميه والقيام بالتوظيف لشغل مناصب بشكل يجعل الموظف مرتبطا اكثر بمقر عمل الاصلي، وهو الامر الذي سيحول بعض الجهات والمناطق الى اماكن استقرار حقيقيه بدلا من أن تستمر مناطق عبور تشكو باستمرار من خصص بنيوي دائم في الأطر التربوية والإدارية. هذا الشيء طبعا حاولنا نباشره هذه السنة هذه كيف ما كيعرف السيد المستشار من خلال تخصيص حوالي 3000 منصب للتعاقد المباشر. واجهتنا عقبات كبيرة جدا مرتبطة بإعادة هيكلة الوظيفة العمومية كلها، لأن هذه الاعتبارات كلها اللي طرح السيد المستشار احنا متفقين عليها، من ضمنها أحد الأفكار الرئيسية اللي كنشتغلوا عليها وهو تمديد سن التقاعد إلى حدود 65 سنة، أولا للاستفادة من الكفاءات اللي الآن متوفرة، وثانيا كذلك لمحاولة التقليص من هذا الخصاص اللي غادي يكون مهول في الأفق ديال 10 سنوات المقبلة إلى ما واجهنا شيء فعلا بآليات جديدة، ومن ضمنها كيف ما كيعرف السيد المستشار تحويل التكوينات الأساسية إلى الجامعة حتى نتمكن من التوفر على خزان لاقتناء الكفاءات اللي غادي تحتاجها المنظومه في افق العشر سنوات المقبله. فعلا هذا هو مربط الفرس، ولكن كنعتقد بان كاينه اراده فعليه الى توفر الدعم ديال المؤسسات التشريعيه وديال كل السلطات من اجل تنفيذ ما يتم تصديره. اعتقد بان في قدرتنا ان نتغلبوا عليه. وشكرا.